لو انت واحده فوق ال 35 سنه اوعي تعملي الدايت بتاع العشرينات، بالذات حتى لو كان بيجيب معاكي نتيجه، المره دي مش هيشتغل معاكي. وقبل ما تتضايقي يعني انا مش بعايرك والله، وخليكي معايا لاخر الفيديو ده ومش هتندمي، هتعرفي ازاي المره دي الدايت المره دي يشتغل ويجيب معاكي نتيجه. ما اتضايقتيش صح؟ احنا هنروح رحله مع بعض. ال 15 سنه اللي فاتوا اللي هم ما بعد ال 20 جسمك حصل فيهم تغيرات كتيره جدا جديده عليكي، وانت لسه بتحاولي تعملي دايت وتحاربيه بنفس الاسلحه والخطط القديمه عشان هي كانت نافعه في مرحله ما، وده للاسف ما بقاش بيجيب معاكي نتيجه. فلو انت حصل معاكي ده يعني فدي مش صدفه انك تشوفي الفيديو ده. انا هقول لك ايه اللي حصل بالظبط، وهنبدا رحله نسميها تراب بلس 35 او فخ ما بعد ال 35. اولا جسمك محاصر بست اعداء كده، هم دول اللي قعدوا يخبطوا فيه في الوقت ده. فخ ما بعد ال 35 لو ما عرفتوش للاسف هتقعدي تلف في الدايره دي سنين وسنين. هو ايه اللي حصل؟ كل سنه عدت عليكي وكل حمل وكل ضغط نفسي تعرضتي له وكل قله نوم بداوا يغيروا جسمك، وانت لسه بتعامليه اكنه عنده 20 سنه، وهو ده بالملي حصار ما بعد ال 30. حصار رقم واحد، النوم بقى عدو. زمان كنت ممكن تنام 4 ساعات وتخس، تخس ايه؟ كنت تنام 4 ساعات وتكسري الدنيا عادي، وتخرجي وتسافري وتيجي وتشتغلي وتخسي وتروحي الجيم وكله زي الفل. دلوقتي تنامي غلط يومين 3 بس، كورتيزول عمال بيعلى، حساسيه الانسولين بتختلف، التوتر بتاعك بيزيد، الكريفنج والجوع العاطفي عمال بيزيد، فبقيتي محاصره من النوم بكل المشاكل دي. في دراسه لسه معموله وبالمناسبه على شباب ما بين ال 25 ل 30 سنه ناموا 4 ساعات بدل 7 ساعات لمده 10 ايام، لقوا ان حساسيه الانسولين قلت بنسبه 30%. فهو ده الحصار رقم واحد، هيخبط لك في حاجات كتير جدا وانت مش واخده بالك. فدلوقتي ما بعد ال 30 النوم بقى جزء اساسي من الدايت، انت لازم تنامي كويس. فجو بقى ده انا بشرب قهوه بالليل ومش بيفرق لي وبتاع، خلاص احنا هنروح بقى ايه لكاموميل ولافندر وتمارين تنفس وتهدي الاضاءه، ولازم تنامي كويس عشان تفك الحصار الاول. الحصار الثاني وده من اهم الحاجات اللي في الفيديو ده، الهرمونات الصامته. ليه صامته؟ لان اولا هي مش هتظهر في التحاليل، ولكن بدا يحصل اضطرابات هرمونيه مأثره عليكي وعلى منظومه الحرق، بس هي لسه مش ظاهره في التحاليل. زي اول حاجه الثايرويد كونفرجن، التحويل بتاع هرمونات الغده الدرقيه. الغده الدرقيه بتطلع التي 4 الهرمون بتاعها، المفروض بقى في جسمنا يبقى التي 3 اللي هو الصوره النشطه، فيبدا بقى يقوم بدوره ويشتغل والحرق يظبط. الحته دي عندك بتبقى فيها مشكله، فتروحي عامله تحليل تلاقي التي 4 كويس والتي اس اتش كويس، بس التي 3 تلاقيه قليل شويه. فده معناه ايه؟ ان انت مش بتستفادي حتى بالهرمون بتاع الغده الدرقيه جوه جسمنا. من ضمن اسبابه نقص السيلينيوم، من ضمن اسبابه نقص الحديد، من ضمن اسبابه التوتر المزمن وقله النوم، فهو ده هيبدا يظهر بعد ال 30. والمشكله بقى اللي بتحصل ساعتها ان جسمك بيبدا ايه يحتفظ بقى بكل مستويات الطاقه مقللها، فمنظومه الحرق تبدا تقل. ده اول حاجه في الهرمونات الصامته. تاني حاجه ودي خطيره، الاستروجين دوميننت، زياده الاستروجين. هنا مش معناه ان الاستروجين بتاعك هو في مستوى عالي قوي، احيانا بيبقى معناه ان البروجسترون بتاعك هو اللي مستوى منخفض شويه، فالنسبه بتروح لصالح الاستروجين اكتر. طيب ده اسبابه ايه؟ اولا ان الكبد مش عارف يديتوكس الجسم بتاعك من الاستروجين، مش عارف يتخلص من الاستروجين الزايد. ليه؟ لان الكبد بقى شغال بكفاءه اقل عشان دهون جسمك زادت او حصل كبد دهني. السن ليه عامل كمان، وبالذات لو في مشاكل في التبويض، التعرض للبلاستيك ومنتجات العنايه بالبشره ليها عامل ان هي تعمل لك برضه الاستروجين دوميننس، وده بيقلل الحرق جدا. بالمناسبه دايره الهرمونات الصامته بتكمل طبعا بالحاجه الرخمه اللي احنا كلنا عارفينها، مقاومه الانسولين. هما الاثنين دول بيؤدوا الى مقاومه الانسولين، ومقاومه الانسولين بيؤدوا الى دول. هقول لك شويه حلول كده بس في الحته دي، ان الضغط والتوتر وقله النوم وفقدان الكتله العضليه والاكل الغير منتظم بيساهموا ان دول يبقوا عوامل مؤثره في منظومه الحرق اكتر من 15%، وده رقم كبير جدا. فحل دول، وهقول لك في اخر الفيديو برده شويه حلول بسيطه كده نبقى نعملها هتصلح الحته دي. الحصار الثالث ده حصار غبي جدا من جسمنا كده، اسمه الحصار الاقتصادي. هو جسمك شايفك ان انت يعني صعبان عليه، توتر وقله نوم ومفيش تمرين وعضلات بقى بتفقديها، والدم بينزل كتير ولا حاجه لو في اي نزيف، فبيعمل ايه؟ الوضع الاقتصادي بيشغل نفسه باقل مجهود، فعمال بيقلل مستويات الطاقه بتاعتك، فمعدل الحرق بتاعك بيقل. فانت بقى تروحي عامله ايه؟ وهي دي النقطه اللي في الحته دي المهمه، تروحي مقلله اكتر. انت بقى مستفزه، انا ما بخسش وما بحرقش، فتروحي مقلله اكتر. هو يروح عامل ايه؟ يروح مدخلك في وضع اقتصاد اكتر. الحل انا قلته قبل كده في فيديو، لما في واحده كانت سالاني بتقول لي انا عندي 40 سنه ومش بخس، قلت لها اعملي ريفيرس دايتنج. ريفيرس دايتنج لو انت لسه مش عارفاه فممكن تشوف الفيديو بتاعه، بس هو يعني من الاخر احنا بنرفع الاكل الصحي اللي بيدخل لجسمك على ايام معينه، وبنحافظ على الكتله العضليه وما بنعملش كارديو. هو ده الريفيرس دايتنج. فده الحصار الاقتصادي الرخم، اللي هو يا عم يعني يا عم ما توفرش، انا مش عايزك توفر دلوقتي يعني، بس هو يعني عارف مصلحتك يعني، فما تعندهوش في الوقت ده وتروحي صايمه عدد ساعات اكتر او تعملي كارديو اكتر
او تروحي مقلله السعرات جدا. كل دي مشاكل هتخليكي في الوضع الاقتصادي ده مش عارف تحرقي دهون خالص. حتى الان قولي لي كده انت كام واحد من دول، عشان اللي جايين دول لسه مهمين جدا. الحصار الرابع استهلاك شويه فيتامينات ومعادن مع عدم تعويض. في العشرينات عندك مخزون حديد الى حد ما كويس، فيتامين د اللي انت بتروحي وتيجي وبتتعرضي للشمس وكله تمام، المغنيسيوم بتاعك موجود وكل حاجه حلوه، واصلا مش محتاجهم، حتى لو قالوا شويه جسمك يعني ما بيصرخش. هنا بقى بيحصل مشكله، ان ما بعد ال 30 لو حصل كمان حمل مثلا وحصل ولاده وحصل رضاعه، دول بقى في مستويات قليله جدا، مع ان جسمك مش بينام كويس متعرض لتوتر مزمن، فبيستهلكهم اكتر من العادي. فالاثنين حصلوا يعني ايه، هم نقصوا وجسمك بقى مستهلكهم اكتر، فطبعا ده بيعمل لك نقص حاد. وانت بقى بتروحي تقولي جسمك ايه، احرق بقى شويه من اللي عندك. انا مش هحرق من اللي عندي، ده انا عايز شويه مغنيسيوم وعايز حديد وعايز فيتامين د. انك تدخلي تجربه دايت وانت بتقولي ايه، اصل انا بنسى الفيتامينات والمعادن، اصل حاسه ان هي ما بتجيبش معايا نتيجه، اصل كده كده شعري بيقع، فده للاسف تجربه قاسيه جدا على جسمك، مش هيطوعك فيها ومش هيحرق دهون، لان احنا اتفقنا هو في الوضع الاقتصادي من النقطه اللي قبلها. الحصار الخامس زي ما فيش اي حد هيفهمه لك زي ما انا هفهمه لك دلوقتي. اللغه اللي جسمك بقى بيفهمها في حرق الدهون بقت مختلفه، مش لغه ارقام. يعني ايه؟ يعني مش هتروحي مثلا مقلله له السعرات ويلا خس، لا، ده انا بقيت بقرا حاجه ثانيه، انا بقيت بقرا امان وفايت اور فلايت، وبقيت بقرا توتر وكورتيزول. فلو انت قللتي لي السعرات وعامله لي تمارين سريعه جدا عماله بتتنططي وتجري، انا خفت، ولو خفت مش هحرق حاجه. والحل ان بدل التمارين السريعه اللي انت بتعمليها، اقعدي كده على مهلك وهاديه واعملي لي تمارين تنفس. وهو ده الحل، وافكتيف جدا ونجح مع ناس كتير جدا لما اشتغلت بالطريقه دي. لغه جسمك ده الحصار الخامس، لغه جسمك بقت مختلفه وانت لسه مش فاهماها. انت عشان تخسي وانت في العشرينات كنت بتنزلي تمشي مثلا او تجري الساعه 6 الصبح، ما انا شك يعني في حد بيعمل كده، بس مثلا يعني دلوقتي انت محتاجه تنامي كويس. فهمت دي؟ هي دي اللي انا وانا بكتب الفيديو قلت ان هي دي النقطه اللي هتفهم الناس انا جاي بقول لهم ايه بالظبط المره دي. ففهمتوها ولا لا؟ احنا مش عايزين نصحى الساعه 6 الصبح نجري كتير في البريه، واحنا عايزين بس ننام كويس ونحافظ على جسمنا ونحافظ على هدوءنا، لان عندنا يوم طويل وفي ضغوطات وفي ولاد وفي مدارس وهكذا. فانت لو هتلعبيها ارقام وسعرات للاسف معركتك خسران. لو هتلعبيها هدوء وتركيز وشغل كويس على البازل بتاعتك انت، وتحطي كل مكعب في مكانه، هتعرفي تنجحي المره دي. المحاصر السادس، بطنك لو زايده، هنا ما بقتش مجرد ان انا بطني او عندي كرش وبتاع، لا، ده نسيج بيطلع اشارات التهابيه وهرمونيه بايظه، بقى مرتبط بعلو الالتهابات في جسمك، وان الكورتيزول عالي، وان حساسيه الانسولين قليله جدا، وان عضلاتك قليله. فاي محاوله لحل ده من غير ما تعرفي تسيطري على ضغط، وان الكبد الدهني يقل، وان الالتهابات بتاعتك تقل، بطنك مش تنزل، لان هي ما بقتش مجرد دهون. لو شويه ميه متخزنين وما عرفتيش تشتغلي معاها كويس، فانت مش هتعملي تغيير في شكل بطنك في الحته دي. ده المحاصر السادس. طيب احنا هنعمل ايه الاول؟ قبل ما نعمل ايه، انت دلوقتي اعتقد ان انت فهمتي ليه بالظبط قلت لك في اول الفيديو ان التجربه المره دي لازم تكون مختلفه، وان الاسلحه اللي كنت بتدخلي بيها تجربه دايت وانت عندك 15 سنه او 20 سنه، دي بقت اسلحه قديمه جدا في معركه بقت جديده جدا، وبتتهاجمي من اعداء اصلا هم بقى مختلفين. فلو انت عملتي نفس الدايت اللي كنت بتعمليه من 15 سنه، حتى لو معايا بالمناسبه، في ناس كانت بتيجي تقول لي ايه يا دكتور، ما انا كنت معاك من مش عارفه قد ايه وكنت بخس بسهوله دلوقتي، لان دلوقتي كل قواعد اللعبه اتغيرت. طيب هنعمل ايه؟ اولا اعرفي ايه اللي بتحاربيه من الاعداء اللي انا قلتها دول، واشتغل عليها واحده واحده. ثانيا هقول لك شويه خطوات بسيطه جدا. الوجبه الاولى دايما لازم تبدايها ب 25 30 جرام بروتين. تاني حاجه ان النوم بتاعك لازم يبقى اكتر من 6 ساعات وفي ميعاد منتظم، وحاولي فيها، وانا عارف انه صعب، بس انا عملت عليها كذا فيديو قلت ازاي نشتغل على تحسين الساعه البيولوجيه والنوم. النقطه الثالثه ان تمارين المقاومه مهمه جدا، ان هي تبقى على الاقل مرتين في الاسبوع حتى لو في بيتك، اهم بكتير جدا انك تجري كل يوم ساعه ولا ساعتين. النقطه الرابعه تحاليل زي TSH والفري T3 والفري T4، وان احنا نشوف الCRP، وان احنا نشوف السيرم فيراتين، بقت مهمه دلوقتي، لان لو احنا متغميين والحاجات دي فيها مشاكل كبيره مش هنعرف نسيطر وندي لجسمك اللي هو عايزه بالظبط. النقطه 5 ما تعمليش دايت قاسي دلوقتي ابدا. اهدي كده في الفيديو دوت واعملي ريفرس دايتنج، وابني منظومه الدايت بتاعتك حوالين الدايت الوظيفي، وحوالين ان الدايت بتاعك يكون انتي انفلاماتوري دايت مضاد للالتهاب، لان دي مشاكل بدات تحصل جديده ما كانتش عندك قبل كده. وانا عايز اقول لك حاجه، لو انا مكانك يمكن ما كنتش هعرف ابقى بالهدوء ده، ولا بالتنظير والهزار اللي انا عمال اهزره ده. انت عديتي بقى بحمل، ضغط،
قله نوم، ضغوط مجتمعيه وكلام الناس، جسمك بيتغير كل كام سنه من غير ما حد بيشرح لك ايه اللي بيحصل. فانت بقى مش ضعيفه ولا ارادتك ضعيفه ولا ايه اللي حصل لك بعد الجواز دوت، ولا بقى فيلي بقك وانا اعرف اللي عايز يخس ينزل يجري وبتاع ومش عارفه ايه. لا، انت بتحاربي حرب حقيقيه جديده جدا عليكي، انت مش عارفاها بس كنت بتستخدمي بيها الاسلحه القديمه. فاحنا من النهارده هنغير السلاح خلاص، بس هنكون اذكياء واهدى ومش مستعجلين. وما تخافيش انت مش لوحدك. وعلى راي محمود درويش وهو بيقول سيده تترك الأربعين بكامل ومشمشها. فلكل المقاتلين اللي في الثلاثينات والاربعينات وكل الاعمار، انتوا مش لوحدكم وانتوا ابطال واحنا ابطال، لاننا احنا لسه بنحاول. وانا قلت لك قبل كده لن تهزم ابدا ما دمت تحاول.